هم عريف شلتاق؟ لا اول غسمه. علوي ايش عندك لاك في اللاي من قبشه ومستهب؟ ايش عندك؟ جاي تونس عليك الغبض جاي من فوق، يقولون رايح الدشتي بهشت، عود شنو هاي؟ شوف عرف شلتاغ، نشدتني شني دشت بهشت. اي هذه يسمونها مدينة الأحلام. كان أعرفها، بس شنو أنا جاي أختبر ذكائك، أقول لك عود هاي وين مدينة الأحلام؟ نشدتني هاي تصير يا عريف شلتاغ بربيل. كان أعرفها، بس شنو هم ردت أختبر ذكائك، أقول لك عود بغليم كردستان هناك هاي؟ أي نعم. نعم، واشتريت شقة هناك. وشلون شقة؟ تهاي فاي تهاي فاي. لا تشاقة وروح أبوك ما الشاقة، شقة تخبل، بالصيف باردة جلاب وبالشتاء دافية. بردنا. اقول لك عليوي رحمه نروح شنقال ذاك الماداسي تبليط بعمره، اريد اشتري شقه انا واقعد بها خدامك، شنشوله وشنشوله ومدلوله ومدلوله وثجيله وثجيله وخادمتك الصغيرة عجيله. موش تأمر، راح اعطيك العنوان وتروح لهم هسه. لا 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 لا، ما اريد عنوان، انا اريد الغي الغبض عليك وقبل تدليني بالشركة مالتهم. ما دام هيك او روح شنقال اوصلك. يلا.